حمزة كربلاء، okay. حمزة، هذول صوتهم نجفي مو حسيني. شنو الفرق؟ لا، حمزة من يقرأ يذكرك بالإمام الحسين، عبد الرضا لا، يذكرك بالرجولة من طبيعة نبرة الصوت. يعني حمزة من يقول يما ذكريني من تمر زفة شباب من العرس محروم حنيتي دم المصاب شمعة شبابي من يطفوها حن، تحس اكو نبرة حزن. وهو حمزة حسيني ما يقرب على مود الفلوس. هو اوتشي صديق عمي الله يرحمه، الى ان توفى هو عنده محل، يعني عايش من عنده، ما يقرب فلوس، فيحب الحسين ويقرأ له. لا، عبد الرضا يقرأ رادود، يعني يرد زين. ليش هالوادي صارت علينا بجانب الظالم صارت علينا، هم قالوا لك قوم يا ابن امي ويا مظلوم. ليش تحس اكو رجوله او يعني هو شخصية قوية. بس عبد الرضا مو حسيني. عبد الرضا بعدين اخر شيء فتح محل مثلا يبيع قماش او محل.